الاول نتوما قلتوا راه غرق ليه وسمح ليه. من طبيعة الحال. شنو هو الاحساس ديالك؟ هذا الاحساس ديالي من نهار اللي عرفت الدري مشى، حيت السيد كان عندي سمسار هنايا. زيد. كان سمسار مع عبد الرحيم عويطه. زيد. لا، ما تسميش، ما تسميش. لا، نسمي ونعاود نسمي. هذا السيد انا كنعرفو مجرم. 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 هذا السيد كان كيتعامل واحد التعامل مع النساء خايب، قدام عينينا كنشوفوا فيه. هذا السيد مجرم وكنعرفو انا مجرم، كعساس حارس ليلي هنا 31 عام. هذا السيد مجرم، خاصو يتعاقب على افعاله، خاصو يتحاسب باي وجه كان. خاص السلطة دير خدمتها. السلطة ما دارتش خدمتها. خاص السلطة دير خدمتها. شعيب، دابا عندكم شكوك في الوفاة ديال عندنا وسيم؟ شكوك في وسيم. وسيم ما لحقش ومات. وسيم عرف بان غادي يفرشوا، قتلوا ولاحوا. وسيم مات مغدور، ونقولها ونعاود نقولها وما خايف من حتى شي حد. الله يحفظك. انا اول وحده دوا معاها هذاك المؤطر ملي هو معاكم في التليفون ولا جا عندكم؟ لا، دوا مع الام ديالو. انا واقفة معاها، انا بحال المثابة ديال خالة وسيم، انا رضيعة ديال الام ديالو. عائلة. عائله، حنا مرضعين وليداتنا الحمد لله. دوا معايا، دوا مع الام ديالها، كيقول لها واش ولدك وسيم جا؟ كتقول ليه كيفاش جا وانا عطيته لك باش غتديه نتايا لهاد الرحلة باش يلعب الكره، ماشي باش السباحة او لا باش يلعب كره القدم، كدربو يعني في الرملة ماشي في البحر. قال لها ودي مهم انا راه ولدك تلف ليا، قلبي على ولدك. قالت لي كيفاش قلبي على ولدك؟ قطع عليها. عيطت لي انا، قلت لي شوف جي عندي غير نتفاهم انا وياك، فين غنلقاك؟ قال لي جي عندي الجرده هنا لتحت. منين دويت معاه بحال هكا جا عندي، جايب الطوموبيل فيها اربعة ديال الدراري. شباب، دراري شباب كبار. بعقلهم. جا حاني راسو هكا والدراري بقاو في الطوموبيل. قلت ليه عافاك استاذ، هاد الوليد كيفاش ضاع لك؟ قال لي ودي وربي شاهد عليا، قال لي لابس حوايجو وطالعين حنا جهة الرملة، طالعين الفوق ولابس حويجاتو، غنطلعوا باش غنركبوا غنجيو في حالنا. هو دابا اجا خويا نمشيو نقلبوا عليه، يلا. قال لي فين هو الاب ديالو؟ قلت له انت اصلا ضاع معاش ضاع لك؟ قال لي مع 3. قلت له دابا 9:15. جا عندكم حتى 9 ديال الليل؟ 9:15 ديال الليل. قلت لي الاب ديالو خدام، اول حاجة ما اتصلش بالزوجه، اتصل بالاب، حيت النمرة عندك ديال الاب ديالو، هو اللي قيدو، هو اللي مسؤول عليه. علاش انت غتعيط للمراة غتزرب عليها بالهضره بحال هكايا؟ هو يقول لي، قلت له دابا انا نجيك من الاخر، قول لي عين الوليد اش من بحر ديتيه؟ انا كنشهد غدا قدام الله على هذه الكلمة. الله يعطيك الصحة وطولة العمر. قال لي ديت الوليد البحر ديال المحمدية وربي شاهد. يلا خويا، منين انت ديتي الوليد البحر ديال المحمدية نمشيو، ركب انت معايا الدراري ونمشيو نعيطوا للاب ديال وسيم ونمشيو حتى حنايا نقلبوا على الوليد. كنشوف فيه كيرتابك، يقول لي لا غير سيري انا غنقلب مرتاب. بوحدي، انا غنقلب بوحدي. نعسي على جنب الراحة راه ولدي وبقى عليا دا دا دا. قلت ليه كيفاش غنعس على جنب الراحة وانت كتقولي الوليد انا ما لقيتوش، كيفاش غنعس على جنب الراحة؟ هو يقول لي، وقلت ليه واش من بحر في المحمدية؟ راه بحور في المحمدية. قال لي شنو دابا؟ قلت ليه غنمشي معاك. مني شافني هو كيبغي بحال كيفلت مني وانا كندور به، ما خليتوش انا والزوج ديالي ما خليتوش في بلاصة صلاح. الا ما كاين صلاح حنا كاينين. وهو يقول لي هو شوفي اختي انا نجيك من الاخر، راني ديتهم حتى للمحمديه ولقيتو عامر ورديتهم وديتهم لزناته. قلت ليه كيفاش انت ما ديتي الوليد للمحمديه ولقيتي عامر ورديتهم لزناته؟ ما عندكش الحق. اول حاجة ما عندكش الحق تبدل البلاصة انت اللي قايل لينا، وما عندكش الحق انت كتقول لي انا غنديهم يمارسوا كره القدم وانت غادي بهم كيلعبوا، ما كاين لا كره القدم لا والو. فين كنتي؟ انا الحاجة اللي بغيت نعرف، هاد السيد منين دا ولدي انايا وداه للبحر والدري غرق في البحر، انت فين كنتي داك الساعات؟ اشنو كنتي؟ اذا ملي خرجوا لينا حنا تصريحات بانك كاين الاغتصاب وكاين وكاين وكاين، اذا في هذيك اللحظة ما غتقولوش حق وسيم كره قتلوا كره كره، قولوا حق وسيم ملي كان في البحر كان كيغرق، الا وكان شاد شي ولد من هذوك الوليدات اللي غاديين عندهم 6 سنين، كاين اللي عنده 5 سنين، كاين اللي عنده 4 سنين غادي معاه. وسيم شارب عقله ومصاحب مع باه. حنا دابا سولنا الدراري صحابو صغار، الدري ذكي وتيقرا مزيان. حيت خويا كانوا شي بعض الايام كيقول لي كما شي كلام فادح، كيقول الدري كيعايرو اجي هنا دير هنا شي كلام. جا عند الام ديالها وقال لها، قال لها ماما ما هذاك الاستاذ راه اش قال لي واش قال لي، يا حسرة نتوما كتقولوا كره غرقوا كره كره، ما كاين لا غرق الحمد لله، الدري غرق راسو. حنا كنطالب، بغيت نعرف ولو الاب ديالو كيسمح في حقه، حقاش دخلوا الناس وقالوا دخلوا الناس وقالوا حشومه مسكين مات قضاء الله وقدر كيتصرف، مات الله يرحمه، ولكن حق المدني انا اللي كنعرف الحق حد العلم ديالي انا شفر غير تليفون ودرت لي انا التنازل، الحق المدني كيتابعه على الاقل كياخذ 6 شهور. نحسبك ولا انت ديتي دري ومخلص في التامين بلا تامين، ما عندك حتى ورقة، كتخلص شهريا بلا شهر بلا ورقة. كنشريو للدري التوني. كنشريو للدري سبادري، كلشي كنعطيوه لك الواجب. ملي كتقول كنعطيو وكنعطيوه في كل خرجه كنأديو لك الواجب، وفي الاخر ملي تجي تقول لي الدري ما كاينش وكتحلف ليا وكتعيط لي مع 3 الصباح كتقول لي شوفي هاد الوليد راه ما غارقش راه ضاع عليا. منين وقعت الواقعة عيطت للاب ديالو، الاب ديالو مشى للجهات الامنيه، مشى لل gendarmes، مشى لداك الشيء اللي غير السلطات السلطات المعنية. مشى قدا هذا. حنا بحال قلتي تقاسمنا، حيت انا والزوج ديالي مشينا للبلاصه فين نعتنا هو ان هذا السيد زناتة. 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 زناتة الكبيره. زناتة الكبيرة. غير باش تدخل تمايا هذاك خلاو القفار، كيفاش غتدخل وانت غادي فوق من 24 دري وكما الطير واحد. انت كيفاش جاتك الخبار؟ كيفاش مشيتي للطب الشرعي؟ كيفاش شفتي الدري واش مضروب واش ما مضروبش؟ بغينا نعرفوا كلشي، بغينا الحقيقة على اللسان ديالك، لان كاين البعض، ماشي كلشي، البعض ديال الناس سامحهم الله تيتهموك بان انت اخويا صلاح بحال بيع ولدك. علاش درتي التنازل؟ قول لهم علاش، شرح لهم اخويا صلاح. دخلت مع 8 ونص الخدمة بالحد. دخلت بدلت ضربت 9 وربع. نهار 7 في شهر 5. نهار 7 في شهر 5 دخلت الخدمة مع 8 ونص، 9 وربع جاني تليفون مع المولى الدار، قالت لي الو الو مالكي؟ قالت لي يا ولدي. 9 وربع، الوقت اللي 9 وربع. جاتكم فيه نتوما المجرم هنايا. 9 وربع جاني تليفون قال لي ولدك راه ما جاش من البحر. OK، ديك الساعة علمت الشاف ديالي، خرجت من الخدمه، جيت للدار هنايا لقيت الجوقه بحال عندي كنازه بالدرب. بغيت نشوف الام ديالو، ما شفتش الام ديالو من غير العائلة والجيران. قال لي ودي ولدك راه ما جاش، راه يلاه مشى للمدرب. باقي ديك الساعة ما كاين لا غرق لا باقي ما لا حول ولا انا قوة. باقي ما كاين والو ديك الساعه، النهار الاول. النهار الأول. انا ما عارف والو. قلت لهم الجواب اللي جاوبتهم، قلت لهم علاش ما عيطش لي انا وعيط للمولى الدار؟ نفس التخميل ديالك، نفس، سبحان الله العظيم. خاصو يعيط لولي الامر ديالو، الاب ديالو. كاينه. ماشي يجي عند المراة ينوض فيه يحمي فيها البيضة ويخليها طيحه ما عليناش. والليل يعني ما كاينش المهم وقت. انايا خرجت من الخدمة ديالي، ملي جيت اول واحد عيط لي هو الاخ ديالي، الاخ ديالي هو الكبير فينا تبارك الله، قاري واعي عارف هادشي ماشي ديالو. مشكل، عيطتي ليه جا. الو الو، قلت لي مالك؟ قلت له ودي ولدي ما جاش من البحر. جا عندي، طلعنا الاناسيات، السلطات المحليه، الامن الوطني، مشينا عندهم قلنا لهم ودي عندنا واحد الغارقة كاينه، كاين قلنا ودي حنايا محسوبش علينا حنا، محسوب على ال gendarmes. gendarmes، حيت هما اللي كاين، هما اللي مسؤولين على voilà. البحر. قالوا لنا غتهودوا للقدس 37، هودنا القدس تم الامن. قلنا لهم ودي ها كاين ها كاين عندنا واحد- صيفطوكم شافوا قلنا لهم ال gendarmes. ودي عندنا غريق ها كاين ها كاين ها كاين. قالنا حنا داكشي كاع مكلفين به، حنا مكلفين به الدرك الملكي. بصح ما كنقولش. هودنا للدرك الملكي الباروما. دخلنا استقبلونا، السلام السلام، ملي كاين بلاص دخلنا. قلنا لهم ودي راه عندنا واحد اختفاء. الاختفاء حنا قلنا لهم ودي اختفاء غامض، ما عرفناه واش مختفي واش غارق واش مشفور. لان الاخر تيقول لك راه لبس حوايجو وتيقول لك راه عوم شو طلع، يعني داك الشيء غريب. الدرك الملكي سالت لا جودان وسولني قال لي واش ولدك مع شي جمعية ديال الكره؟ قلت لي هو انا الاب ديالو. قال لي ودي، قال لي راه جا واحد المدرب عندنا مع شي ميقات الخمسة كي déclarer، قال لنا ودي راه درين فات ليا ما عرفتش فين هو موضر. مع الخمسه. مع الخمسه. قال لك درنا ليه المحضر ديالو، قلنا له ودي دابا تيجي ولي الامر ديالو. مشيت قلت الاقوال ديالي. ما عيطوش لك هما انت هذا الشيء باقي؟ لا باقي، مش واحد ما عيط ليا، انا اللي مشيت عندهم. قال يا ودي دابا سير والصباح جي عندنا، حنا غادي نعيطوا للمدرب راه عندنا النمرة ديالو. فعلا الصباح جينا تلاقينا، قال الاقوال ديالو، قلت انا الاقوال ديالي. تو رشيد تو كمل. قال هو الاقوال ديالو ال gendarmes، قلت انا الاقوال ديالي. قال لنا ودي، قالوا لنا سيروا غيكون شي حاجة جديدة غادي مستجد غنعيطوا لك. مستجد جديد على قبل الخشبة ديال وسيم غادي نعيطوا لكم. جيتي انت هنا؟ الان ما جيتش الاناسي. فين انا مشيت؟ من تما بديت كندور على البحر ذاك الليل. ما تلاقيتيش معاه هو؟ ما تلاقيتش معاه ابدا. علاش هو ما بقاش بان؟ انا ما تلاقيتش معاه. بلاش. ما قلبش معايا على الدري ومشى وطفى التليفون. مشيت انا والزوج ديالي مع شي 12 ديال الليل وجدات وسيم موت ماما، مشينا للبحر، يلا باقي ما وصلناش للبحر داخلين على واحد الدوار، دوار الحجر. عرفتي. خرجوا لنا واحد الدراري وبالليل خرجوا لنا واحد الدراري قالوا لنا يعني شافوا الناس برانيين كيسولوا، قالوا لنا عافاك، قلنا لهم عافاك راه واحد الوليد راه جا مع واحد المجموعة راه توضر، زعما ما شفتوش ولا جا هنا كيبكي بغى باش يركب. نقز واحد الولد كبير غيكون ما بين 20 22، قال لي لا ميمتي راه ماشي راه ماشي مضر، الدري راه غارق. قلت له كيفاش غارق؟ لا خويا راه ما لا غارق. غتبان الحقيقة، شنو قال لي الوليد غارق. خرجت عندي واحد المراة من تما من هذاك الدوار قالت لي يا ودي انا راه كان مع الميت ناجوره راهم بلغ بان الوليد غارق. راه تلاحوا باش يوصلوا ليه، ما وصلوش ليه. قلت ليه ودابا ولدي واش ممكن تمشي معانا؟ عاورونا البلاصه. مشاو معنا اربعة الدراري. انا مني مشى المدرب من هنا اش قال لي؟ قال لي ودي راه حنا غنمشيو للبحر انا وجنود الخفاء ديالي، وعندي جنود خفاء وعندي الله وهادي. عندي وعندي وعندي، راه خليت الناس في البحر كيقلبوا. انا منين هبطت للبحر، هبطت la marine كنقلب، بغيت غير شي واحد نلقاه كيقلب على هذاك الولد. واش هذاك الولد مش ما عنده والدين؟ ما خلصوا عليك والديك؟ شكون انت؟ علاش لي ما تقلبش انت على هذاك الولد؟ التليفون بحال فات التليفون، حتى حد ما كاين في البحر، كاين انا والزوج ديالي وجده الوليد، وهذا كيقلب في بحر واحد اخر. طيب يتنازل. انا ديك الليلة اخويا ما طلعت من البحر حتى 2:30 ديال الليل. انا والاخ ديالي ومعنا واحد الصديق ديال الاخ ديالي. عودنا كنقلبوا، مشينا عند صحاب الوقاية المدنيه، مشينا عندهم حتى هما داروا الرادار ديالهم، قال لك اودي ما كاين حتى شي حاجة عندنا. درتي جهدك صلاح. المهم ديك الليلة جهدي. كيفاش غتلاقى مع خونا؟ تقول انا على انا خونا. جيت بالليل. ثلاثة بحال هكاك. ما غنشوفوناش حتى الصباح. خديت النمره، عيطت لي، الو مصطفى، قال لي فينك؟ دابا خاصو هو يعيط لك ولا انت تتعيط ليه؟ التليفون حنا انا اللي معيط ليه. التليفون هو. دار مع، قلت لي شوف دابا، قلت ليه انا، قلت ليه راه داير مع ال gendarmes، انت غتمشي معايا. جا عندي الصديق ديالي في الطوموبيل، هزني، كنت خدام الليل، هزني وداني انا والاخ ديالي وجاب معاه مرتو. باش ما تضركش، كمل. جاب معاه مرتو، تلاقينا في برنوسي. قلت لي دابا انت المشكل عندك معايا، انت ما عنديش مع مرتك. علاش؟ علاش جاي معاك مرتك الاولى مرتك. هذه؟ جاي معاك مرتك، علاش جاي معاك مرتك؟ قلت لها الشريفيه، قلت لها طيب في حالك على ولادك. انا قلت لها المشكل عندي مع مصطفى. كاين راجل مع راجل، انت ما مشيتش مرتك معاه. فعلا فعلا. واخا راه مرتك راه ام الدري. voilà، نكمل لك. المهم مشات في حالاتها، مشينا حنا عند ال gendarmes، دارونا خداو الاقوال ديالنا. كنحيي الدرك الملكي. شهادة حق هذه راه. شوف، كنحيي الدرك الملكي. كمل لي. استقبال زوين، معاملة زوينه. تيقول لك انا كنشوف في الاب الضحيه، تيقول لك مثبت، تيقول لك المجرم، تيقول لك ماشي هو هذاك. قال لي فيه الدغل، قال لي هذاك، قال لي فيه الدغل، وبغاو يديروا مع الاجراءات. انا قلت لهم ودي السيد بلا ما تعدوا عليه بلا والو، لاحوا لي البحر، هو ميت مرحبا، مودر مرحبا. انا قلت لهم ما ندير معاه والو، واش نلقى ولدي غرق بالحد خرج بالحد. غرق بالحد خرج بالحد. والخبر الصادم، الخبر الصادم. شكون اللي شاف الجثة في البحر؟ علم على واحد الصياد كيلوح الصناره. هو اللي عيط ليكم. تلاقى مع هاد الناس. ياك. جا عندهم، قال لهم واش ما عندكمش؟ لا شي سكوش. لحت التصويره في الفيس في هذيك الليله. هذيك الليلة. نقول لك 1:30 بحال هكا، لحت التصويره ديال وسيم، هذا الوليد مختفي. في البلاصة صونى عليا التليفون، جاوبت في ديال الام ديال وسيم. السلام عليكم. قال لي عليكم السلام. قال لي اختي واش هذه الاب ديال وسيم هاد النمره؟ قلت لي ايه مرحبا. قال لي شوفي اختي، هذا الوليد ما مختفيش. قلت لي كيفاش ما مختفيش؟ قال لي هذا الوليد، قال لي داز من حدايا وانا كنصيد، الوليد داز من حدايا لابس شورت. قلت لي واش لابس حوايج؟ وقال لي لا لابس شورت. قال لي داز من حدايا، كيف تصوت الدري تلاح، قال لي تلاح مقلوب، تضرب مع الصخره، تلاح مقلوب. قال لي هو منين تلاح مقلوب هرب عليا. قلت له زعما علاش اخويا انت ما عتقتيش؟ قال لي اختي انا ما كنعرفش نعوم، ماشي ولد البحر زعما اللي تنمشي ديما ليه. دابا هذا هو اللي شاف، هذا هو الشاهد الوحيد اللي شاف الدري يغرق. هذا. ومنين قلت ليه اييه، هو زعما ما لوح لي السناره. قال لي شوفي اختي، الحاجة الوحيدة بقيت عندي الصفاره، كنصفر les maîtres-nageurs كاين الفوق. قلت ليه قد شحال ديال البعد زعما كاين les maîtres-nageurs؟ قال لي راه واحد المسافه. قال لي منين عيطت لهم هبطوا، ماشي ما هبطوش، قال لي الهبطه اللي هبطوا لقاو الدري بعد. قال لي دوك ال maîtres-nageurs بواحد بالصعوبه باش خرجوا، هما ما قدروش يخرجوا. هاد الصياد جا لابس الشهادة ديالو امام دارك. جا عند صلاح. باه. جا عند باك. جا اش قال لك الصياد؟ قال لي خويا، قال لي الحقيقة ديال ولدك. قلت له الحقيقة ديال ولدي. قال لي ولدك، قال لي انا، قال لي كنصيد. قال لي كنتلفت، قال لي كنلقى ملاك، قال لي غادي، قال لي غادي، قال لي على كرشو، قال لي. هذا الصياد. الصياد. قال لي انا قلت، قال لي الدري وقال غير كيعوم شوية، قال لي بعد عليا. قال لي الصياد اللي حدايا قال لي راه كاين واحد الدري غارق، قال لي بامكانه يشدو، قال لي باليدو مع البحر كان هربان، قال لي بامكانه قال لي يشدو. هو الواد من غادي بيه، الواد غادي بيه غادي بيه، هبطوا لل fond، fond الساعة كيجر. ملي قال لي راه دري صغير غارق، الصياد الاول هذا مشى كيجري باش يشدو الدري fonda. ولكن دابا جاو les maîtres-nageurs، ماشي كي ما جاوش les maîtres-nageurs هادو، باقي اصلا باقي ما شدوش تما، ما غيشدوهم في البحر حتى شهر 6. وما غير ولاد تما كيلعبوا تما كره، ملي سمعوا غارق غارق مشاو فونداو جوج دراري، ما لقاوش الدري، يعني البحر كان كيجور ديك الساعة البحر. طيب، انت دابا قلتي لي الصياد هو اللي لقى الدري. الصياد شاف الدري. شاف الدري. واش الصياد مشى دار دلب هاد الشهادة هذه في الدرك الملكي ولا مشى دلبها عند السلطات؟ ما دلاش بها عند الدرك ما دلاش الملكي. بها. ما دلاش بها. وانت دابا هذا المجرم اللي دا الدري تيقول لكم انتوما بانه راه الدري ما كانش يعوم، الدري لابس حوايجو. هو اللي دا مسؤول عليه، وليش انا اللي كنبحث على ولدي وعلاش الحقيقة ديال ولدي. وهذا راه هو اصلا السياد ما خبر هو والو. اسمح لي، اسمح لي. هو اسمح لي، هو كاين شي حوايج هو اصلا انا كنقولهم هو كيدرقهم. بزاف ماشي. هو درق على شي حوايج. اسمح لي. ما لقيناش حوايجو الان، حوايجو ما كاينينش الان. جابوا pull فازك، ها انت الدري كان كيعوم ب short و pull حمر ياك، والحوايج اللي مشى بهم من هنا من الدار ما كاينينش، كاينين غير حوايج العمال. طيب، شفتوا الجثة ديال وسيم؟ شفتها، شفتها. قولي لي شفتي في الجثة كامل؟ الجثة الحمد لله تلاح كامل، ما مقيوس ما حتى حاجه، فيه ضريبة في راسو. فيه ضربة. الصخرة اللي كيشهد بها هذا الصياد. ماشي الصياد دابا لا. الصياد غير ما قالش كمليت plongeoir، هو قال غير شاف الدري غادي. غادي. شكون واضحين، هو ما شافش، هو شاف الدري غادي اخشي. هو شافو غادي في البحر. الاخر تيقول لا، ما كانش هو اصلا، والاخر هو اصلا علم الله اش كان كيدير في الوليدات الاخرين ملي كانوا واسين في البحر. الحقيقة دي خاصك الحقيقة. تعرف واحد القضية، راه ما بين المسافة اللي كان فيها المؤطر والوليدات راه ماشي هي المسافة اللي غرق فيها وسيم ولا حداه ولا نقولوا عليه، راه مسافة. حيت هي ديال اللعب ديال الكره، تيمشيو ولاد الدراري يلعبوا فيها كره. مسافه، راه مسافه. راه غنقول لك مثلا دابا حنا في انس بحال قلتي جات الكيوسكات لتحت فين كاين الدري بشي عام، انت فين كنتي ملي الدري داز من حداك؟ كيجي الصياد وكاين الصياد ما قال كلمة الحق. قال لك. علاش انا نوصلوا عند ال gendarme؟ يعني هو جاب لي واحد الكلمة زوينة مزيان، فيقني باش فيقني بالله انا وليت انا عارف ولدي راه وسط البحر ماشي مشفور. الا جاو عندي ناس قالوا لي لا ولدك مشفور ولدك هاد، قلت لهم انا ولدي الا كان مودر حافظ العنوان، حافظ النوامر، عارف اناسي، عارف ازهار، عارف بر صلاح. طيب، ولدك لاحوا البحر. لاحوا البحر. كيفاش درتي التنازل لذاك الشخص؟ قلنا قدر الله وما شاء، قلنا البحر كيدي الكبير وكيدي الصغير، البحر ما كيعزلش. صح، انت امنتي بان امن انا قدر ديال امن الله. انا امنت بالقدر ديال الله، انا امنت بالقدر ديال الله. علاش انا غنعبد داك السيد؟ انا حنيتي قلتي اللهم. ملي كتجي ام ديالو عندها 70 عام كطيح على رجليا، جاب لي ولده معاق، انا درت التنازل. انت بغيتي دير. انا بغيت ندير التنازل، انا بغيت نتعدى لكم الناس. انا اش قلت؟ انا قلت ربما ولدي يخليكم معايا، انا ولدي ويمشي ليا. صافي، فهمتك. ما عنديش الدليل، يلاه بان الدليل ديال، شوف الدليل الكبير ديالو يلاه بان. خويا صلاح، دابا الاحساس ديالك انت اب ملي عرفتي هذا الشيء اللي شاف هذاك، ملي شفتي داك الفيديو باش حسيتي يا صلاح؟ حسيت واحد الشمشه الصراحه، انا كنت صاحب وديب. ما تسمحش ليه. كيتعدى على الاطفال الصغار بهاد ما نكذبش عليك اصاحبي. شو؟ وسيم غرق عند ال gendarmes، حقا عند البوليس، ال rapport عمر في عين السبع ديال فلوس الموال ديال البوليس. مشينا للمحكمة عند وكيل الملك، عطاونا واحد البرا، ديناها لامور، ديناها لامور، شد الرئيس ديال المصلحة تما ديال لامور بما قراها المسائل. المهم تقريبا ما بين البرا ما بين خدينا كاين شي نص ساعه. يعني ربما انا كنطالب دابا انا من هذا المنبر هذا كنطالب. شوف هلا خويا وقول. انا من هذا المنبر كنطالب السي الحموشي اعاده النظر في المحضر ديال وسيم. الملف كامل. الملف كامل ديال وسيم. بغينا نعرفوا هذا الدري هذا واش ميت vrai نيت ميت مغدور ولا مطلق قدر. ولا قدر وقدر ديال الله. هذه الحقيقة اللي ماشي باغي تعرفها الراس. علاش؟ قولي علاش. انا في الاول درت ليه التنازل، حنيت لك السيد على قبل عائلته ووليداته، ولكن ملي بانت الحقيقة ديال هاد الوحش هذا شاد اطفال صغار كيغتصب فيهم في البحر، مغتصب في الدار، معدية الام وولدها، راه الام وولدها. مرتو شي تيتعدى عليها. راه الام. هذيك الدري تا امو. الام ديالو مكفوفه من اللي يديها، معاقه. هذا السيد مجرم. مجرم، مجرم. علاش انا غنوقف؟ وكيتعدى على المراة وعلى ولدها راه.